بسم الله الرحمن الرحيم. حسب توجيهات السيد معالي وزير الداخلية المحترم، والسيد وكيل وكالة وزارة الشرطة المحترم، والسيد قائد شرطة بغداد محافظ بغداد المحترم، مديرية شؤون البنى التحتية تتألف من 3 أقسام رئيسية: قسم الآليات ومعمل التصحيح الشامل، وقسم الميرة والمستودعات، وقسم الأشغال الهندسية. قسم الآليات ومعمل التصحيح الشامل من الأقسام الرئيسية لرفد قيادة شرطة بغداد. تتضمن الوحدات التالية: وحدة الدوشمة تختص بتغليف دواخل عجلة من الداخل من ناحية الأرضيات والمقاعد. وحدة السمكرة الخاصة بتعديل عجلات المتعرضة للعمليات الإرهابية والحوادث الخارجية، ويتم تهيئتها إلى وحدة الصبغ. أما وحدة الصبغ الموجودة حاليا بعد تهيئة العجلة من السمكرة وتعديلها، يتم توجهها إلى وحدة الصبغ لغرض طلاءها بالصبغ المختص لكل عجلة. وحدة الكهربائية الخاصة بتصليح وإدامة إنارة العجلات بالكامل وتصليح اللافتات الضوئية. وحدة صيانة الصدر المختصة بتصليح الأجزاء الميكانيكية الخاصة بجميع العجلات. وحدة الآلات الثقيلة المختصة بتصليح العجلات الكبيرة والكرين والرافعات السلكية والشوكية والعجلات خزانات الوقود والناقلات الكبيرة والمتوسطة. وحدة فحص العقول والمكائن. هذه الوحدة تختص التي تتألف من عدة أجهزة إلكترونية. تتعرض العجلة في بداية الأمر إلى هذه الأجهزة، يعني لكل عجلة لها جهاز خاص بها لتحديد نوع العطل بالعجلة. وحدة الحدادة والتدريع الخاصة، هذه الوحدة خاصة بتدريع العجلات القتالية والخدمية بالكامل. صيانة عجلات السونار. عجلات السونار المختصة بقيادة شرطة بغداد 3 أنواع، هي ZPV وXPL والروبسكان M16 الخاصة بصيانة وإدامة هذه العجلات. وحدة الأعطال الطارئة، هذه وحدة الأعطال الطارئة لغرض تصليح العجلات المهمة سريعا بتبديل أي جزء عاطل بها. الكتيبة النقلية تضمن الكتيبة النقلية من عجلات تتراوح عدد العجلات 70 عجلة. هذه العجلات لرفد قيادة شرطة بغداد والمشاركة في الزيارات المليونية، كذلك لنقل الوحدات القتالية داخل مدينة بغداد من مكان إلى آخر. محطة الوقود هذه محطة رئيسية للخزين الاستراتيجي لقيادة شرطة بغداد، التي تتضمن من 4 مضخات رئيسية، كذلك تتضمن من خزانات وقود تحت الأرض وخزانات وقود فوق الأرض ظاهرية. العميد المهندس علاء كاظم عبد الرضا يوسف الدجيلي، مدير شؤون البنى التحتية في قيادة شرطة بغداد.